عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد. الحمد لله بعد جمعة غياب عدنا لليوتيوب وللخدمة. donc سامحوني على ال retard، حاجة أقوى مني. ال PC déjà بدلت ال processeur، كانت عندي problème في ال processeur ما خلتنيش نخدم، يعني كي نحل ال PC طول تبلانتا، حتى كي جيت نعمله في formatage تبلانتا يطلع لي écran bleu incorrectable error. donc عندي erreur normalement في au niveau hardware. donc طلعت ال problème من ال processeur، بدلت ال processeur والحمد لله ال PC جو باهي. donc au même temps وقت انا واقف على الخدمة، donc حبيت نبدل الديكور نتاع البيت. donc ركبت ال LED هذوكم الزوز، وركبت tableau Valorant، وركبت étagère هذوكم من هنا كعبه منا وزوز من هنا، حطيت فيهم الباكوات نتاع القطايع اللي عندي وشوية ديكورات كذا. donc برشا سالوني على ال tableau Valorant من عند شكون خديت التابلو هذايا. في page فيسبوك وطبيعه نهبط ال lien نتاعها. ال page هذه اسمها Déco In. نخلي ال lien نتاعها، ادخلوا عليها. تابلو السوم نتاعو 39 دينار والتوصيل 7000 ولا ب 6000، حاسيل ما نتفكرش مليح. donc ال tableau المهم سومو 39 دينار، وتلقاو زاد انيم، تلقاو الحاجة اللي معناها ال jeu اللي تحبوها انتوما، ببجي مثلا، Free Fire. ادخلوا على ال page وتشوفوا برشا موديلات واختاروا حسب ما تحبوا انتوما. بالنسبة للل LED هذوما RGB اللي يشعلوا منا ومنا، الكعبة ب 39 دينار زاده من عند Electrical Distributions. تو تلقاو ال lien تاع ال page زاده تحت الفيديو في ال description. donc حاجة ما تسماش غالية على الاخر، وديكور مزيان على الاخر، وان شاء الله برشا خدمة جاية وبرشا فيديوهات. وبالنسبة لل giveaway اللي هبطهم الاربعة، وقت نسكروا ال 10K subscribers. donc الناس الكل تمشي لل page نتاعي اشكينغ وان، page officielle على الفيسبوك، تعمل les instructions اللي موجودين فما باش تدخل في القرعة وتنجم انت تكون رابح ال giveaway. donc الناس الكل تمشي لل page كيما قلت لكم، تبع les instructions. تنخلي ال lien تاع ال post اللي هبطها باش تشاركوا في ال giveaway تحت الفيديو في ال description. ان شاء الله في رمضان برشا حكايات باش نزيدوا في ال chaîne، باش نعملوا مثلا tournoi في الفيفا انا والاولاد صحابي، وبرشا ضحك وبرشا جو. باش نعملوا زاد كيف كيف نختاروا بطوله مثلا Premier League، نلعب انا وصاحبي كل يوم زوز ماتشوات، وليل كيوفا رمضان ساي معناها نوصلوا نهزوا ال Premier League، Champions League، donc les compétitions الكل نوصلوا نهزوهم. باش نعملوا ضربات Valorant و CS:GO وبرشا جو، حاسيلو GTA، حاسيلو باش نشكشكوها بالباهي بالباهي. donc ان شاء الله غدوه كان عشنا ولا بعد غدوه باش نهبط فيديو على ال setup challenge épisode 5. donc ماذا بيا الناس الكل اللي عندها setup تصور ال setup نتاعها يكون بالعرض، وماذا بيا فيديو قصير وتبعثوا على الايميل ashking1challenge@gmail.com. تلقاو زاد الايميل في description تحت الفيديو. ان شاء الله غدوه ولا بعد غدوه نعمل الفيديو ونهبطوا على اليوتيوب. برشا خدمة جاية في ثنيه، برشا giveaways، ناس كل تعمل subscribe على ال chaîne وتستنى جديد. يلا سلام. My weakness comes and goes. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.